رح نقول من منبركم غنيتي جديدة، سوريا ترابك غالي. سوريا ترابك غالي، أغلى عندي من هالروح، سوريا جبينك عالي حتى لو قلبك مجروح، سوريا ترابك غالي، أغلى عندي من هالروح، سوريا جبينك عالي حتى لو قلبك مجروح. انت عزي يا بلادي، انت زادي وزوادي، انت عزي يا بلادي، انت زادي وزوادي، فداك دموعي ودمي، أرضك بعبدها عبادي. هي هي سوريا، هي هي سوريا، هي هي سوريا، هي هي سوريا. الله يحمي سوريا، بيضل جبينك مرفوع ورجالك صوت مسموع، بيضل جبينك مرفوع ورجالك صوت مسموع. لو بدنا نموت من الجوع بدنا نكيد الأعادي. هي هي سوريا، هي هي سوريا، هي سوريا، هي هي سوريا. الله يحمي سوريا. يا جبل ما يهزك ريح، رح يشفى القلب الجريح. يا جبل ما يهزك ريح، رح يشفى القلب الجريح. قالوا كل شي بوقته مليح، ورايات النصر تنادي. هي هي سوريا، هي هي سوريا، الله يحمي سوريا، بوس ترابك سوريا. استاذ صبيح، اكيد سوريا الله حاميها ان شاء الله بهمه ابنائها وجيشها الباسل. هاي الاغنية سوقت ولا لسه؟ بعدها طازة مثل ما بيقولوا. لا. يعني اصلا نحن سعيدين كثير انه تكون اول اطلالة لها اعلاميا على شاشتنا اوغاريت. هي scoop لكم، وبتمنى شكرا كثير لك. بتمنى من اعلامنا كمان الاهتمام. اكيد طبعا طبعا هو واجب. انا اغنية لبلدي بشوف حالي فيها. صحيح صحيح. وللشرف تنذاع على اعلامنا. طبعا. وبهمتكم. اكيد ان شاء الله. الموضوع برسمكم انتم. اكيد. هلا نحن عبر شاشتنا اوغاريت هاي اول اطلالة للاغنية. اول واتشرف بذلك. اكيد اول اطلالة اعلامية لها اكيد ان شاء الله. اكيد نحن صحيح المحطة ارضية ولكن تحضر اونلاين يعني بشكل مباشر ودائما على اليوتيوب يعني، وبالتالي هو ايضا نوع من التسويق.